ده راجل ده راجل الزول اتلسابو الصابحبو كان في البلا. حياة المحن نشوف مصعب. الو يا مصعب، خليني من حبيبتي كده، شوف لي طريقة نتخارج من الراجل الشوم ده وأعرسك انت. الحل عندي، اطلب منه ذهب اسمه غصن زيتون طقم اطلق كتاب والله، بس انت ناتحي وكده. أمانة ما ناتحه ليك الليلة، ما ناتحة. خلي اللي يصحى، والله بخليه يصحى الليلة، بصحيه هسه دي. يلا حبيبي وضحتك الله. نايم نايم لا شنو. هاي قوم على حيلك، قوم. انا نايم لا شنو؟ هذول انت معك نصيحة؟ نصيحة؟ الساعة 2 هذول. قوم على حيلك، قوم برا الساعة 2 برا الساعة 100. المات منو؟ ما في زول مات. اها. ترى لي طقم غصن الزيتون هسه دي. طقم غصن الزيتونه. اي. ده مسلسل؟ مو مسلسل. أها. ده طقم حق ذهب، فوقه السلسل وفوقه الخاتم وفوقه الحلق وفوقه الاسويره هنا ده بيلبسوها. انا دايرة هسه دي. هذول هسه دي ما زوله، هسه تمشي تصحي عبد الصمد راجل مال ده شغال في عمارة الذهب، هسه يفتح المحل تجيب لي طقم غصن الزيتونه. دقيقة دقيقة. أها. صمتك الله يفرار فوق راسك ده كده. جماعة. خلي اسمعي. ما تجمعيني معك هذول. يا زول. اسمعي دقيقة. يا زول يا زول، انا دايرة طقم غصن الزيتون، ما دايرة كلام كثير، بس الكلام ده منتهي. انت هذول اقول لك حاجة حلمانة. ماني حلمانه نص، انا ما نمت ذاتي عشان احلم، انا بس بفكر في غصن الزيتون. طيب اكيد بتفكري في غصن الزيتونة، هل فكرتي انه معرسة اسامة داوود؟ اسامة داوود؟ انت مالك ما راجل زي اسامة داوود تجيب لي طقم هسه دي؟ انا ما راجل؟ كيف ما راجل هذول؟ ما راجل يا زول، دايرة طقم انا بس، انت ما جبت لي طقم ده بس. اقول لك حاجة، أيوة. يطقمك اذا كان بجرار. بس يا هو قولك. يا هو قولي الصن واسمعي كلامي ده هني، انا راجل ومكمل ومجمل وعليه طلاق، ووضعي ده عارفاه، ما ممكن انت تحلمي بالليل وانا ملزم اصحى. ده ما حلم. واسمعي. ده اي ما حلم، ده ما حلم، ده طلب ده تنفذ ولا عندك كلام؟ والله انا عندي كلام تاني. خلاص عندك. اقول لك كلامي؟ اها قول لي. طلقانه، واسمعي امشي لملمي عفوشي كده وختيني عليك الله. الحمد لله بركة طلقتني ذاته. ها؟ اي بركة طلقتني انا ذاتي، والله زهجانة منك وطلبت طقم غصن الزيتون عشان عارفاك انت ما بتقدر تجيبه عشان تطلقني. قوم امشي امشي لملمي لملمي عفوشي كده، طيري طيري الشعبة تطلع روحي كده. صعب، انا من يوم ما اتطلقت الليلة بيوم الليلة ده 4 شهور، وانت كل يوم بتقول لي اهلي جايين بكره، انا بجيب اهلي وبجيك، انت قصتك دي كيف النهاية يعني؟ يا اخي داير انا اعرسك انا. كيف ما بتعرسني وانا اتطلقت من راجل يا وخربت أخي بيتي عشانك؟ انت خنت راجلك ما قعدت معه، داير انا اعرسك انا يا اخي، على الله ما تمشي يا اخي، بلا عرس بلا هماي. الليلة كر علي يا جماعة، كر علي، أنا خربت بيتي بيتي، أنا مالي ما كان خير لي الزين، ساترني وساتر حالي.